هذه البارتي 2 ديال لا سين ديال لو كور ديال لا سين 7 ديال لو كور. وصلنا لا باج 54 وصلنا للصفحه 54 في انتيغون. هنا لو كور تهضر فاس ا فاس افيك لو بوبليك مع الجمهور. هنا وصلنا سي بروبر نظيف لا تراجيدي المأساة سي روبوزون مريحة سي سور أكيدة. علاش المأساة مريحة لا تراجيدي مريحة؟ لأن ما كتحتاجش النقاش باش نلقاو الحل، ما كنتمحنوش باش نناقشوا الموضوع باش نلقاو الحل، لأن لا تراجيدي فيها الموت، ما فيهاش نقاش، ما فيهاش حلول، لأن الموت ما عندهاش حلول. داكشي علاش قال لك سي روبوزون، هذا مريح. تراجيدي راه مريحة، ما فيهاش نقاش، ما فيهاش الوغ فيها الموت ديريكتومون، لأن ملي كنقولوا لا توناليتي تراجيك النبرة اللغوية ديال التراجيديا كيكون لو ديزيسبوار ولا لا مور. اذا هنا قال لك لا تراجيدي سي ريبوزون، هذا مريح، سي سور اكيد، سي اون غراداسيون كروسونت. دون لو درام، في الدراما اشنو هي الدراما؟ تيكون عندنا مشكل، شي حاجه اللي قل من تراجيديا، لان لا تراجيدي فيها الموت، ما عندناش حل، با دو سوليسيون. الوغ هنا لو درام، الدراما تيكون عندنا مشكل، المشكل اش خاصو؟ النقاش باش يتحل. اذا هنا لو كور كيعطينا لا ديفيرونس، تعطينا الفرق ما بين لا تراجيدي اللي ما عندهاش حل وما بين لو درام اللي عنده حل غير بالنقاش. الوغ هذه هي لا سيتياسيون دو باساج. الوغ لو كور نو دون لا ديفيرونس انتر لا تراجيدي اي لو درام. لو كور الراوي كيعطينا الفرق ما بين لا تراجيدي وما بين التراجيديا والدراما، ما بين المأساة والحزن، دراما المشكل. alors dans le drame، في الدراما اللي تيكون عندنا مشكل avec ces traîtres، مع هؤلاء الخائنين، avec ces méchants، هؤلاء الشريرين القباح الصعبين، acharnés العصبيين، cette innocence هذه البراءة، الpersécutés المعذبة، ces vengeurs هؤلاء المنتقمين، ces terres neuves هذه الأراضي الجديدة، ces lueurs d'espoir هذا البريق ديال الأمل. cela devient épouvantable de mourir، هذا كله أصبح مخيف من الموت. alors هنا عندنا سي alors cette innocence، ces vengeurs، ces terres، هاد لي مو ديمونستراتيف. alors هنا عندنا لانافور تكرار الكلمة على رأس كل جملة. comme un accident، قال لك épouvantable de mourir، مخيف من الموت، مثل حادث، accident، مثل حادث. on aurait peut-être pu se sauver، نستطيع ربما، alors se sauver الهروب. le bon jeune homme، alors le bon jeune homme الرجل الطيب الشاب، شكون هو؟ c'est un mot. aurait peut-être pu arriver يستطيع ربما أن يصل، كون ايمو وصل في الوقت اللي غادي تنتحر فيه أنتيغون في مغارة أديس، كان غادي ينقذها. الوغ ما وصلش في الوقت، جا لقاها انتحرت بالحزام ديال كسوتها في مغارة أديس. peut arriver à temps يستطيع الوصول في الوقت avec les gendarmes مع الدركيين. dans la tragédie قالك في التراجيديا on est tranquille هادئين، لأن ما عندناش شي حل نقلبوا عليه، نتمحنوا على نوجدوا شي حل. الوغ تراجيديا كاين الموت، ما كاين شي حاجه اللي نقلبوا عليها، الوغ هادئين. دابور اولا اون اي انتر سوا، بيناتهم، هذا المشكل واقع بيناتهم. العائله الملكيه، ايمو بنت اوديب، الوغ انتيغون بنت اوديب، ايمون ولد لو روا كرايون خال انتيغون، كرايون بات ايمون. الوغ هنا العائله مع بعضياتهم انتر سوا. on est tout innocent، كلهم أبرياء. alors
ensemble كلهم أبرياء عموما ensemble بالجمع. Ce n'est pas parce qu'il y a un qui tue, ليس لأن هناك واحد يقتل et l'autre qui est tué والآخر مقتول. واحد كيقتل والآخر مقتول antithèse. قاتل ومقتول antithèse. C'est une question de distribution. مسألة توزيع الأدوار. واحد مقتول واحد قاتل. توزيع الأدوار. distribution. توزيع. Et puis ثم surtout خصوصا c'est reposant هذا مريح. La tragédie المأساة parce qu'on sait qu'il n'y a plus de désespoir. d'espoir. Alors في المأساة نعرف أن ليس هناك أمل. l'espoir الأمل. قالك احنا في التراجيديا عارفين ما كاينش أمل باش نقلبوا على الحل لهاد التراجيديا. إذا ما كاينش الحل التراجيديا إذا هادئين غوبوزون هذا مريح. ما كنتمحنوش باش نقلبوا على الحل بحال الدراما. alors التراجيديا ما عندهاش حل. le seul espoir الأمل الوسخ qu'on est pris. alors qu'on est pris مسكت. alors أنتيغون غتشد في المرة الثانية ملي غتحاول تدفن خوها غتشد. qu'on est enfin pris comme un rat وفي الأخير ستمسك مثل فأرة. comme un rat مثل الفأر. إذا هنا غتشد أنتيغون بحال شي فار تشد. إذا هنا سي كومباريزون. لوتي دو كومباريزون سي كوم. أداة المقارنة هي كوم. الجملة مقارنة. avec tout le ciel sur son dos بكل السماء على ظهرها. إذا في النهار ميدي تشدت المرة الثانية بنهار لأن في الأولى مشات في الليل دفن خوها ما شافت حتى واحد. المرة الثانية مشات دفناتو ميدي في الزوال. tout le ciel sur le dos السماء كله على ظهرها يعني بنهار en plein jour. et quand n'a plus qu'à crier وليس لها إلا أن تصرخ. pas à gémir لا أن تتأوه. non pas à se plaindre لا أن تشكو. à gueuler أن تصرخ à pleine voix بكل صوتها ce qu'on avait à dire ما لها أن تقول. يعني تصرخ بكل الصوت ديالها بداك الشيء اللي باغا تقول. لأن المرة الثانية فاش شدوها كتغوت كتقول لهم خاصني نكمل الدفين ديال خويا. هما الحارس شادها وكتقول له خاصني نكمل وطارت له على وجهه بغات تقمشو من وجهه باش يخليها تكمل الدفين ديال خوها وإلا بغاو يقتلوها. alors qu'on n'avait jamais dit يخليوها تقول كلشي داكشي اللي بغات تقول داكشي اللي ما عمرها ما قالتو. et qu'on ne savait peut-être même pas encore والذي لا تعرفه بعد. et pour rien ولا لشيء pour se le dire à soi لكي تقوله لنفسها pour l'apprendre لكي تعرفه soit لها. dans le drame أما في الدراما اللي هي لو بروبليم الدراما اللي كتحتاج غير النقاش باش نلقاو ليها الحل ماشي بحال لا تراجيدي اللي هي الموت ما عندهاش حل. dans le drame on se débat. le débat هو النقاش. في الدراما كنتناقشوا parce qu'on espère en sortir لأننا نتمنى الخروج منها. on renvoie drame تتعود على الدراما. إذا كان on se débat نتناقش لكي نخرج منها. كنتناقشوا باش نخرجوا من الدراما. alors on renvoie au drame. espère en sortir لأننا نتمنى الخروج منها. c'est ignoble هذا حقير. c'est utilitaire هذا مفيد. حقير مفيد antithèse. là c'est gratuit هذا مجاني. c'est pour les rois من أجل الملوك. et il n'y a plus rien à tenter وليس هناك شيء نحاول enfin في الأخير. alors هنا أنتيغون بداو مدخلين الحراس ديداسكالي. غتشوف واحد لا ديداسكالي في لاباج 55 واحد لا ديداسكالي في الصفحة 55. الحراس حصلوا أنتيغون pour la deuxième fois en train d'enterrer son frère بولينيس. يعني حصلوها لثاني مرة بنهار كتدفن خوها بولينيس وجايبينها الحراس بثلاثة عند الملك. جايبينها قالك أنتيغون est entrée. أنتيغون دخلت poussée مدفوعة par les gardes من طرف الحراس. le cœur. alors voilà cela commence. إذن ها هو سيبتدئ. ها هو بدا. أشنو بدا؟ العقاب.
ديال أنتيغون غادي يبدا. باش غادي يبدا العقاب؟ قبل ما غادي يعاقبوا أنتيغون غادي تكون واحد المواجهة طويلة، لا سين طويلة ما بين كريون وما بين أنتيغون. لاش ديك المواجهة الطويلة؟ كيحاول أن يقنع أنتيغون ملي عرفها هي اللي دفنات خوها المرة الأولى والمرة الثانية، كيحاول يقنعها باش تنكر، تقولي ما خرجتش انني مريضه ومن البارح وانا في لا شامبر ديالي، ويلصقوا الدفين في واحد اخر ويضحيوا بواحد اخر. ولكن كيف ما عرفنا ان أنتيغون سي اون بيتيت ايروين، بطله صغيره الى 20 عندها 20 عام، هي الصغيره في خوتها، صغيره من اختها اسمان. ما نكراتش، قالت له انا اللي دفنت وانا اللي غنقول كل شيء اللي دفنت، واخا ما تخلينيش ندفن غنعاود ندفن. الا هنا قال لك لو كور اللي هو الراوي. alors voilà cela commence. اذا ها هو قد ابتدأ. la petite Antigone est prise، الصغيره أنتيغون موسيكات est prise، شدوها الحراس كتدفن ثاني مره. la petite Antigone va pouvoir être elle-même، ستستطيع ان تكون هي نفسها pour la première fois لأول مرة. لو كور ديسباري. اذا هنا الحراس ملي جارين حراس بثلاثه، جوناس بودوس اي ديرون، سميه الحراس جوناس بودوس اي ديرون، جارين أنتيغون جايبينها لخالها الملك باش يقولوا له راه ها هي اللي لقيناها كتدفن، لان الحراس ما عارفينش واش أنتيغون بنت اوديب، ما عارفينهاش، لان الناس سوسون دي بروت، ناس خام ما تيفكروش ما تيفهموش ما عارفين اشنو كيديروا، على اللي امرهم بها الملك هي اللي كيديروا. اذا جارينها. اذا ملي دخلوا الحراس هنا لا سين سالات، داخلين الحراس بأنتيغون سور سين بحال راه جايبينها للقصر عند الملك باش يقولوا له راه ها هي اللي لقيناها كتدفن. الو هنا قال لك دخل لينا جون انويل بلا ديداسكالي، قال لك لو كور ديسباري، الراوي اختفى، tandis que les gardes بينما الحراس poussent أنتيغون en scène، بينما الحراس يدفعون أنتيغون للخشبة. alors هنا سالات لا سين ديال لو كور اللي بدات لينا من لا باج 53 حتى لا باج 55، اللي بدات لنا من الصفحه 53 حتى الصفحه 55. الوغ هنا الا بغينا نعرفوا لا سيتياسيون دو باساج ديال سيت سين، هنا لو كور بعد ما نقولوا سيت سين الوغ اكستري دو لا تراجيدي مودرن أنتيغون دو جون انويل. الوغ جون انويل او فيها فهاد لا سين لو كور الراوي نو دون كيعطينا لا ديفيرونس، كيعطينا الفرق entre la tragédie، تعطينا الفرق ما بين لا تراجيدي et le drame، ما بين لا تراجيدي et le drame. alors هذه هي لا سيتياسيون دو باساج ديال لا سين لا سين 8. alors هنا بقات لينا لا سين 9، غندير لكم لا سين 9 دوما ان شاء الله، غدا ندير لكم لا سين 9 et la سين 10. alors à tout à l'heure. من بعد هاد لا فيديو غادي ننزل لو شابيتر 19، شابيتر 19 ديال لو ديرني جور دا كونداني، وانا راه كندير لامبوسيبل باش نحاول نرسل لكم chaque jour 3 فيديو، mais le problème de la connexion. alors à tout à l'heure et bon courage.